طبعا المشهد اللي احنا شايفينه دلوقتي بيحصل في اي بيت، بنكون بنمسك التليفون وبنتكلم وبنغسل المواعين وبنعمل اكل وبنذاكر العيال والدنيا ماشيه. 5 6 7 8 ايه في واحد يعني. تمام. نسيت اسلم عليكم. اول حاجه نصلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. صلوا على الحبيب يا اخواتي عليه الصلاه والسلام. واللي مش عامل لي اشتراك في القناه يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس عشان يوصله مني كل جديد. واللي مشترك معايا بجد منوريني ومشرفيني، وشكرا لاي حد بيكتب لي كومنت بيشجعني فيه، وشكرا لاي حد بيحط لي لايك. بجد شكرا جدا يا اخواتي، فضلا وليس امرا. طبعا اشتركوا في القناه عشان يوصلكم مني كل جديد. زي ما انتم شايفين بقى كده ابتديت ان انا يومي ماشي الحمد لله. المايه كانت شغاله والدنيا ماشيه سلسه، فقلت بقى التليفون لما رن قلت لا لازم اخلص كل اللي ورايا وانجز بصراحه. لان المايه لو اشتغلت وسبتها وقعدت مش هلحق اعمل اي حاجه فطور. طبعا كنت بعمل روتينات بقى من روتينات العيد كل سنه وانتم طيبين، روتينات كده عميقه هنزلها لكم. فبصراحه يومي ما كانش بدايته في المطبخ، يومي كان بدايته في الشقه بره وانتهى بالمطبخ والفطار وكده يعني. طبعا كل سنه وانتم طيبين بقى، خلاص رمضان بيودعنا. شهر الصوم شهر مبارك، شهر بجد خفيف كده يعني. زيارته بتبقى خفيفة قوي وسريعة جدا. ربنا يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، اللهم أمين. وعيد سعيد عليكم كلكم يا اخواتي. طبعا كان معايا بطاية كده محترمة. قلت بقى اقطعها كده معاكم، وبصراحة ما كانش عندي وقت لاني كنت بعمل تنظيفات بقى. انتوا عارفين بقى في العيد او في رمضان بقى لما بنكون بننظف ونقول هناكل على السريع كده اي حاجة عشان نخلص التنظيف وعايزين نخلص. ده اللي حصل. كان عندي بطاية ممكن تعمل بقى شوية محشي وكده، بس بصراحة اليوم ما كانش هيساعد معايا. فقلت اخدها اسلقها واعمل منها اكلة سريعة عشان نفطر ونلحق الفطار، ويوم تاني ابقى اطبخ في الشوربة بتاعتها. ومشيت اكلتين 2 في 1. وانتوا عارفين ان انا قناتي اكلات اقتصادية وتنظيفات على السريعية، على السريع كده. صلوا على الحبيب، واللي ما عملش اشتراك في القناة يعمل عشان يوصل لكم مني كل جديد. كل سنة وانتم طيبين. طيب بتعملي ايه في صدر البط بقى البانيه دون؟ هعمله شرايح كده زي الشاورما، وبشيله بكون مثلا عاملاه كده زي الشاورما كده وبحطه على المكرونه بيبقى حلو جدا. وكل الناس بتعمل مكرونه مطبقه، انا مش عارفه في ناس بتعملها بالبط ولا لا، بتتعمل بالفراخ وكده واللحمه. انا حبيت ان انا بحب اعملها بالبط جدا بصراحه. فدي كانت طبعا انا غسلته ونضفته بملح وكده ورحت شايلاه وهبتدي ان انا اقطع كده البطه. يعني طبعا هي عشان كانت متلجة فكان تقطيعها صعب شوية، بس قطعتها يعني. السكينة ما شاء الله حامية مش يعني كويسة. وهبتدي ان انا اقطعها كده بقى وهنقعها في مية وهنقعها في ملح وخل وليمون وهغسلها غسلة حلوة جدا ومش هتبقى فيها اي زفارة ولا اي حاجة خالص بصراحة. الطريقة اللي انا بغسلها بيها وانقعها في خل، بنقعها في خل وملح وبعد كده بنقعها في ليمون بخليه ريحتها مفيش ريحة بط خالص. كنت بصراحة عايزة اطبخ اعمل شوية ملوخية شوية رز شوية اي طبيخ، بس خلاص كان المغرب. بصوا انا باجي قبل المغرب، لو فاضل وقت بطبخ تمام، مفيش وقت محبش اجازف بقى ان هم يفطروا على العشاء يعني. انتوا فاهميني، انتوا عارفين كل بيت بيحب الرامي الشغال الفطار على السفرة على طول. ابتديت كده جبت الغلاية قلت اشغلها سريع اسخن مية عشان ايه ندي كده تشويحة محترمة للبطة، وندي شوية ونعمل شوية شوربة حلوين لو حبينا نطبخ تاني يوم ولا حاجة بيها تبقى الدنيا تمام. مسكت البطه بيبقى فيها شعر اللي هو الاسود الصغير دي، انا نضفتها والدنيا تمام. وعقبال ما الميه تغلي وشطفه والتانية للبطه بقت زي الفل الحمد لله والدنيا تمام ومية فل وعشرة. طيب البطه بقى هنجهز لها ايه مع بعض؟ هجهز لها دلوقتي معاكم بصلايه حلوه، اللهم صل على النبي، طماطمايه حلوه، جزرايه حلوه. هنبتدي ان احنا نحط ده كله كده على النار. وبحب ان انا ادي تشويحه للبصل
مع الجزر مع الطماطم. دي طريقتي في تسوية البط او الفراخ يعني. حطيت كده اللهم صل على النبي البصل والطماطم وكده، وهديهم تشويحه، وبعد كده هحط البط معاهم واديله تشويحه حلوه، وبعد كده هنبهر البط معانا، وبعد كده نحط الميه. تمام. الحمد لله البط ولا بيطلع ريم ولا اي حاجه، لان بغسله مره واتنين وتلاته. والحته اللي مش عاجباني طبعا عشان البط يبقى فيه ريش صغير بتخلص منه على طول. بس طبعا زي ما انتوا شايفينه ان انا بس بدي تشويحه للبصل، يبقى ايه يعني، ينزل بقى إيه زي ايه طعم البصل مع الطماطم مع الجزر مع التشويحه بتفرق يعني. بس كده. وابتديت بقى ايه، طبعا انا صاحيه بدري عشان بعمل لكم روتينات العيد، كل سنه وانتم طيبين. ف فصاحيه بدري يعني، فقلت اسجل لكم الروتين ده وانزله لكم كده، عشان هعمل لكم روتين ملخص عن الشقه كلها، وبعد كده بقى هنشوف مع بعض اجواء العيد. كل سنه وانتم طيبين ويدعي عليكم الايام بخير. خليناها كده دبلت معانا واتشوحت، والبصل اتكرمل مع الطماطم مع الجزر، بقت الدنيا تمام. وبعد كده ابتديت ان انا احط البط بتاعي مغسوله زي الفل قدامكم اهو، وهبتدي ان انا احط بهاراتي واحده ماجي، السبع بهارات، فلفل اسود، حبهان، ورق لورا، بهارات فراخ. بس هروح حطاهم كده ورشهم من كل حاجه، ربع معلقه ربع معلقه ربع معلقه، يعني حاجات بسيطه كده. وابتديت ان انا ارشهم وهسيبهم بقى يتشوحوا على النار. البهارات طبعا مش كتير، ده كمان محطوطه على الوش. هنسيبهم طبعا ايه ياخدوا التشويحه التمام. الطريقه دي بقى بتخلي الكرمله اللي انا عملتها الاول للبصل والقوطه والجزر والكلام ده كله مع البط، بتخلي الشوربه بتاعه البط لونها مصفر، وطعمها باين فيه قوي. الجزر والبصل والحاجات دي مع طعم البط بيبقى حلو قوي، لان انا ما بحبش طعم البط يبقى صريح ودسم كده، ما بيبقاش ايه تمام قوي يعني، بحس ان هو بيسد النفس يعني. بصراحة كنت عايزة اعمل بسلة، اعمل محشي حاجة، بس عشان كنت بعمل روتينات بقى العيد كل سنة وانتم طيبين، وكان عندي مواعين فما كانش عندي وقت، فقلت اعمل مكرونة مسبقة بالبط، والشوربة بتاعة البط هتديها طعم حلو. وشوية الشوربة اللي فضلوا عندي خدتهم بقى، قلت ايه ابقى اعمل ايه اكلة منهم تاني يوم يعني. عملت منهم على فكرة تاني يوم بسلة ورز، بس ما صورتهاش معاكم، وكانت الشوربة مخليها طعم بسلة تحفة وتمام. وكانت الاكله والرز بالشعريه والسلطه ومش عارفه ايه وكده، وكان يوم ايه تمام برضه. بالشوربه بتاعه البط طبعا لازم استغلها ما تترميش. طبعا جبنا البصل، جبنا كيس المكرونه كده، شوحناه تشويحه حلوه وغطيت عليه زي الشمعة كده بتشوح كده، وحطيت شويه ملح عشان المكرونه كلها تبقى لون واحد. وبعد كده حطيت واحدة ماجي وبصل زي ما انتوا شايفين، بصل ابيض او بصل احمر على حسب الرغبه بقى، بس الاحمر بيدي يعني بيخلي الحاجه مسكره شويه. وحطيت قرن فلفل، وبعد كده كنت اقطع فلفل تاني، فقلت ممكن يطلع حراق وانا صايمه بقى ومعرفش الاكل يبقى طعمه ايه، فروحت مغطياه وسبتها لحد ما البط استوى خالص. وكان فاضل على المغرب دقايق، لان المكرونه المبكبكه دي بتحب تاخد د- يعني سواها تفرغيها على طول، ما تقعدش عشان ما بتبقاش طعمها حلو بصراحه لما بتتركن ايه، حتى لو 10 دقايق ربع ساعه اول ما بتبرد تحب تتاكل على طول. حطيت البهارات بتاعتي، بهارات الفراخ، فلفل اسود، 7 بهارات ما عدا الحبهان ورق اللورا وما حطيتوش، وحطيت شويه سكر وشويه ملح. وحطيت الصلصه بتاعتي وخليتها كده ايه تاخد وتدي يعني ايه تشرب من كل حاجه حطاها كده معاها قبل ما احط الشوربه. وابتدي ان انا البط كانت استوى خالص، ما كانش فيه ريم ولا اي حاجه، وطعمه كان حلو جدا مع الجزر ورق لورا وحبهان. هبتدي ان انا احط الشوربه وهحط البط يغلي مع المكرونه يكمل سوا، ان هو يبقى دايب دوب كده يعني. وكان طعمه حلو جدا. وباقي البط والشوربه اللي كانت عندي هي اللي انا خليتها للبسله تاني يوم. اكله سريعه في حله واحده وما خدتش معايا وقت. وطبعا الاكلات السريعه اللي في حله واحده دي بتفرق كتير، علشان احنا في العيد ورمضان كل سنه وانتم طيبين. بنبقى عايزين ننجز وقتنا على قد ما نقدر يعني. وللاسف مش هتشوفوا معايا شكل الاكل في الاخر، لان الموبايل كان فاصل شحن. بس ما اكدبش عليكم، هي كانت محتاجه معلقه صلصه تكون حلوه كبيره او معلقتين عشان تخلي اللون محمر قوي. انا بعملها كالمعتاد يعني، بتبقى لونها احمر قوي. الفلفل ده زي ما انتم شايفين انا سبته كده في الحله، عشان ما رضيتش اقطعه عشان يبقى صحيح، عشان ما يخليش الاكل حراق زياده عن اللزوم. اللي عايز ياكله ياكله، واللي مش عايز ياكله على حسب الرغبه.
زي ما انتوا شايفين المكرونه ما عجنتش ولا اي حاجه، وكانت ما شاء الله عليها. ولحد هنا التليفون فصل، اشرح له معلش اوريكم الاكل شكله في النهائي في الاخر كان عامل ازاي. يا رب الروتين يكون عجبكم، ما تنسوش اللي ما اشتركش في القناه يشترك. مع السلامه يا اخواتي، سلام.